كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير. نكملوا ان شاء الله في سلسله ديال الشهوات ديال رمضان. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم الباريزيان او الكومير. كيف ما تشوفوا تيجي زوين وهشيش هشيش بطريقه بسيطه ومكونات بسيطه كيف ما عودتكم. نبداو ان شاء الله بالمكونات اللي تنحتاجو فيها: دقيق الفينو ودقيق الفورس، تيكونوا قد بالنسبه للكميه، معلقه ديال السكر، معلقه ديال الخميره ديال الفوريه، معلقه ديال الملحه، شويه ديال الزعتر المجفف، شويه ديال زيت الزيتون، ودانون الصوص. الطريقه: غادي نعجنو عجينه ديالنا عاديه كيف ما عارفين تتعجنوا. غادي نوضعوا المكونات كاملين اللي عندنا: الملحه، الخميره، السكر مثلا نديروه باش يعطينا اللون في الكومير ملي نبغيو نطيبوه. الزعتر البنات جربوه في العجينه تيجي بنين، تيجي واحد الريحه زوينه بزاف، وخلاص راكم عارفين الزعتر حاجه صحيه. زيت الزيتون باش يلين لينا العجينه، ودانون الصوص راكم عارفين تيتعد كمحسن للعجين، يعني هو دانون الصوص والحليب المجفف كاع هادو تيعدو من المحسنات ديال العجين. غادي نوضعوا المكونات كاملين ونبداو نجمعوا في العجينه ديالنا. انا هنايا جمعتها، زدت عليها كاس ديال الحليب دافي. اللي بغى يجمع بالكاس ديال الحليب يجمع، اللي بغى يكتفي غير بالماء دافي يجمع، ماشي مشكل. ضفت عليها كاس كبير ديال الحليب، وشي اللي بقى ليا كملته بالماء دافي. غادي نبقى نعجن فيها، وحاجه خاصها تكون العجينه شويه تكون مرخوفه، شويه تكون مطلوقه، ما تكونش قاصحه بزاف. وخلاص الدقيق ضروري خاصها تجي مدلوكه الا بغيتو تجي الكومير هشيش ويجيكم زوين. ضروري خاصكم شويه تدلكو. بالنسبه اللي عنده العجانه راه غادي يدير العجانه. انا هنايا كتبت غير بايديا باش الناس اللي ما عندهم العجانه نوريهم راه كلشي تصدق، راه غير بايدك تصدق لك كلشي، ولكن تيحتاج واحد شويه ديال الطاقه، خاصك تغسلي عليه واحد شويه ديال الطاقه. تبقاي دلكي فيها مزيان حتى ما تبقاش تلصق لك الايدين ديالك. صافي. على هاد الطريقه راكم عارفين العجينه كيفاش. عجني حتى تلين لك العجينه مزيان. هنايا استعنت غير بسطح ديال البوطاجي ديالي، ما تنحبش نعجن في القصريه. راكم عارفين تجيني مجموعه، ما تعطينيش المساحه فين ندلكها على خاطري، وخلاص تبقى تزلق. واللهم تنقول بحال هكا اللي عنده الخمره مزيانه زوينه تساعد في العجينه. غنستمر بحال هكا نبقى ندلك فيها تقريبا شي 5 دقائق. وانا تندلك فيها تنسرح شويه وعاد ندلك نسرح، ولكن الا بغيتو تخرج شي نتيجه زوينه ضروري تاخذ واحد شويه ديال الوقت. كيف ما تشوفوا هذا هو القوام اللي خاصها تكون عليه العجينه، مرخوفه ولكن ما تلتصقش بالايدين. من كثر الدليك ما تبقاش تلتصق بالايدين. غادي نضيف عليها معلقه كبيره ديال الزبده اللي تكون شويه لينه، تكون بحراره المطبخ باش تعاوننا باش ندخلوها في العجينه. هنا الزبده الدور ديالها تتهشش لينا الخبز. ملي تيطيب تيجي هشيش، ما تيجيش قاصح بزاف، تيجي هشيش. صافي. غادي نبدا ندخل في هذاك الزبده ديالي، غادي ندخلها مزيان، نعاود عاوتاني ندلكها واحد شويه، ونغطي ندير العجينه ديالي في الاناء ونغطيها مزيان باش تحافظ على السخونيه ديالها. من بعد ما تخمر ليا نرجع معاكم. من بعد ما خمرت ليا العجينه مزيان غادي ندوز دابا نبدا نقرص فيها. تنحتاج واحد طويسيط صغيور ديال زيت المائده والفينو باش نقرص. هنا نستعمل زيت المائده حقاش كيف ما قلت لكم العجينه مطلوقه، غير باش نتفادوا ان تبقى تلتصق لينا بالايدين، هذاك الشيء علاش نديروا شويه الزيت. غادي نبدا نشكل كويرات صغار، نتوما القد على حسب عينيكم ميزانكم كيفاش تبغيو لكم القياس اللي يكون فيه. انا هنا غادي نكمل الكميه اللي عندي ومن بعد نرجع معكم.
غادي نقرصو بها الكومير. بعد ما شكلت الكويرات العجين كامل غادي نسرح الكويرة ديالي. نبدا باول وحده تنغطيهم باش يكملوا باش ما يبردش ليا العجينه، يبقاو شادين سخونه باش من عاوتاني نحطهم يخمروا ليا بالزربه. داكشي علاش تنغطيهم بالمنديل. كيف الطريقه كيف ما تتشوفوا، طريقه بسيطه. غادي نبسط العجينه نرققها مزيان، ما نخليهاش شويه غليظه، نرققها مزيان. من بعد تنلويها ونبدا نسد في الاخر من سلسلة تنبدا نسد. نتمنى يكون واضح الفيديو حسن من الشرح ديالي، ونتمنى نكون وصلت لكم مزيان الطريقه كيف ما تتشوفوا. تنسرح الكويره مزيان، من بعد نلويها ومن بعد نسد مزيان ونتاكد بانني سديت مزيان باش ملي ندخلهم الفران ما يتفكوش ليا. تنسد مزيان، تضغط على داك الجوانب بصباعي، تضغط عليهم مزيان صافي نتاكد انهم تسدوا. تنقاد الكومير ديالي صافي وتنحطو. هنا تحطي ديريكت في اللاطه. هنا راه نرجعوا اللاطه باش تفادي انه يبقى يعوج لك ولا هادي، اللهم تحطي ديريكت في اللاطه صافي. غنستمر بحال هكا حتى نكمل الكميه اللي عندي كامله ومن بعد نرجع معكم. كيف ما تشوفوا من بعد ما ساليت الشكل ديال الكومير ديالي وضعتهم في اللاطه اللي عند داخل الفرن، غادي ندوز دابا باش ندير عليهم خطوط بحال هكا. هنايا خدمت انا بطرونشوار. نتوما خدموا يا اما الكموس يكون ماضي يا اما تخدموا بالغازوار. صافي تنشرطهم بحال هكا. تنديروا عليهم شي منديل يكون سخون ولا نديروه فشي بلاصه دافيه ونخليهم عاوتاني حتى يخمروا حتى يبان لنا هذاك الشراط اللي درنا فيهم توسعوا مزيان. كيف ما تشوفوا الكومير خمر. كيف ما قلت لكم قبل، شوفوا الشريطات اللي درت فيهم تفرقوا تحلوا وساعوا كيف ما بغيتو تقولوا اليوم. صافي هنا تيكون الكومير صافي خمر. هاد الوقت تنكون شعلت الفران يسخن على حراره ديال 220 درجه الفوق والتحت. قبل ما ندخلهم غادي ندهنهم بشويه ديال الحليب. اللي ما بغاش يدير الحليب يمكن ليه يستعمل غير بالماء، ولكن اللي عنده الفابور، اللي عنده ديك القرعه اللي بحال الفابور تطرش عليهم وعاد تدخليهم الفرن. هاد القضيه هذه ديرها باش تعطيك ديك التقرميشه الفوق، باش ملي تخرجين يجيو مقرمشين من الفوق. هادشي علاش تستعني بالماء اولا الحليب اللي عندك. صافي من بعد ما ندهنهم كاملين غادي ندخلهم الفران حتى يطيبوا ونوريكم الشكل النهائي ديالهم كيف جا. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكومير. كما قلت لكم البنات تيجي هشيش وتيجي زوين. زعما هو اللي تقريبا هذه عامين ولا 3 سنين هو اللي تنديرو في رمضان، ما تنحيدوش، وهو اللي تناكلوه. ونتمنى يعجبكم. والقضيه ديال الزعتر البنات في الخبز جربوها تعجبكم مزيان. الا عجبتكم ما تنساوش لايك واشتراك للقناه، ونخليكم على خير.